السلام عليكم خوتي الجزائريين، غادي نوجه واحد ال message. الرسالة هذه موجهة الى الاحزاب. حنا ماناش باغيين الناس هادو يخرجوا لنا بتصريحات اللي تستفز الشعب الجزائري، parce que نتوما سبب الناس اللي هتخرج تحرق هذا البلاد. احشموا لرواحكم، احشموا لرواحكم. حنا ماناش باغيين تخرج لي تقعد تصرح لي واحد التصريحات تاع واحد غبي يا بنادم. السلام عليكم. بالتالي المهم غادي نهضر تاني على المؤثرين وعلى الناس الاجانب اللي راهم موجودين في الجزائر. حشموا لرواحكم، هذه سموها الجزائر، ما سموهاش اوروبا. هذه البلاد ما جيناش حنا ولقيناها واجدة ودخلنا سكننا فيها. حشموا لرواحكم. ارحل ارحل.